تيجي منا شو تريد؟ حذاء الميمو، اليوسف، حتى الجود عندهم. باع على قدوته، يعني ما تحتار هنا، والاسعار مكتوبة قدام عينك. اي والله زين الاسعار مكتوبة حتى واحد شنو لا ينغلب هنا. احلى شيء بازياء ماريا كاتب لك الاسعار، احلى شيء. اي والله هذا تمام، لان انا ما اشتري شيء اذا ما اعرف السعر بيش. اقول لك صدق. ها. مدرسه اشتريت لو بعدك؟ صراحة عندي قمصان. قمصان. وقتها باكر، اي والله كنت ادور على القمصان هم زين. انواع القمصان، ردن ونص ردن. ردن ونص ردن. ردن وعلى الخامة مالته ايش قد حلوة، ونص ردن. شغلات مدرسيه كلها موجودة هنا. كلهن حلوات اخويا، كلهن حلوات، واحد احلى من الثاني. امشي اخوي، امشي امشي. حتى جواريب عنده. يلا اخويا يلا. احسن حال تعطيني ال 50 اروح اجيب الجهال واجي. تدلل، تؤمر امر. انت اندليت المكان؟ اندليت شارع القدس، ازياء ماريا. تدري وين صاير؟ اخاف التيه. اي. من تجي بشارع القدس خلف المجمع مال احسان اغلب. السايدين. السايدين، بس تقول ازياء ماريا يقولوا لك هذا. يلا اخوي اعطينا ال 50.